السلام عليكم. صباح النور. صباح النور. صحباتي حباباتي خواتاتي، توحشناكم. لاباس عليكم؟ كي دايرين مع هذا الجو اللي بدا كيسخن، كلشي بخير. مرحبا بكم عند اثواب جيجي اثواب جيجي. دونك ديما في نطاق الجديد. عندنا لكم شي تويبات ديال الجلالب. دونك بما ان رمضان ان شاء الله باذن الله قرب شعبان، سعيد وجد شي حاجه ضروري. انا وجدت سعيد ومهدي بيان سور، جنود الخفاء كيف كنقولوا لهم. وليداتنا وجدوا شي حاجه، وجدت شي حاجه اللي جيت نوريها لكم اليوم. و ميم طون تشوفوا شنو وجدوا الدراري، نتمنى يعجبكم. دونك في نطاق الجلابه بالخميس او جلابه مدوبله. دونك الكريبا كيبقى سي لا طوندونس اللي ما كيموت لا الشتا لا صيف، عارفينو. دونك جاو هاد اللوينات، جلابه بقميصها او جلابه في قلب جلابه، فيها هاد لو فيغ على المنصوريه ديالو، متر ونص على 2.5. حل نشوفوا الزواقه. بغات دير جلابه مدوبله، بغات ديرو قميص، كيبقى الاختيار ديما ديال السيده. شتي وقيس لا فلويديتي، الطيحه ديالو لا طومبي ديالو. دونك فيه هذا حنا كورديناه مع هذا، ولكن اللي بغات تبدل ديرو مع ان بلون ولا ان مارون ولا هذا، كيبقى الاختيار ديالو. حنا غنقترحوا عليكم هاد اللوينات اللي قادو الدراري. دونك كاين هاد الفيغ تا هو غزاله د لا كولور ديجيتال طايح تخو فلويد. نقول لكم فلويد. دونك جلابه في قلب جلابه او جلابه بالقميص. كنحاول دابا نوريكم الالوان اللي كاينين. كاين هاد لو بلو بيترول اللي كنقولوا له، بحال مايل توركوا، سي با ميم با ان بلو. شوفوا لا ليزيير ديال الثوب ديجيتال 4 دي. شوفوا لا فلويديتي ديالو، تنحكوا على لا فلويديتي والطيحه ديال الثوب. دونك شوف معايا اللوان، زوم يا مهدي اللوان. شوف هاد لو فوشيا افيك دو بلون كاسي تا هو مع هاد الكريمه، جا رائع. في هاد لو فيغ تا هو يجي طايح غزال، يجي معاه. تقدر الجلابه تخيط بلون واحد والقميص يتخيط باش تستغل الجلابه مع اي فولار بغات. الا ما بغاتش تلبسها بقميص، لا دخلت فيها اللون ديال القميص كتحكم عليها ديما تبقى تلبسها مع داك اللون. شوف هاد لو موف هذا بيرد بالنسبه للبيضات. هذا اللي بغا 3 متر كاين 3 متر، واللي بغى الميتراج كثر كاين ياك. وكاين هاد لو روز بيبي حتى هو بالنسبه لي برون، ها هو يجي غزال في هاد الباج فوشيا. واللي كيبغيو لي كولور فلاشونط، فني اللوينات. شوف هاد المارون، وفي الصراحه في العين المجرده كيبانوا احسن. وبيان سور. واللي بغات تشوف شي حاجه هي كتشوف. اللي بغات توجد جليلبه لرمضان، هذا هو الوقيت، ما بقاش بزاف. دونك هذا راه نفس الثوب، غير يقدر يدخل مع هذه ويقدر يدخل مع هذه، يقدر يدخل مع الموطارد، يقدر يدخل مع هذا الفوشيا. دونك تيبقى حنا غير تنقصرحوا الوان، وكيبقى لو شوا ديالكم نتوما. شو هاد لو روج تا هو غزال، دم الغزال كغونا. السيده اللي من الرباط كتسنى اللايف. ها هي قول لها تحيه ليها. دونك كاين هاد لو فيغ تا هو انيس، كيجي غزال. وديما تنقول القميص تبدلو على حسب الجلابه، بدليها على حسب اللون اللي بغيتي، والقميص تا هو تبدليه على حسب اللون اللي بغيتي. والميتراج ديسپونيبل لا في الكريب ولا في المنصوريه ولا في القميص التحساني. هادو الميتراج ديالهم 2 على متر و50. 2 على متر ونص، 2 على متر ونص. ولكن اللي بغات المغالي تكون كبيره او لا ماشي قضيه تغليظه، اللي كتبغي دير الكيمونو او لا الشوف سوري سي نورمال خصها 3 متر. دونك كاينه 3 متر، ما كاينش مشكل. اذا هاد الثمن ديالو مهدي سعيد المدير اخويا ديالي انا هو سعيد. شحال سعيد؟ عطينا 400 درهم، 400 درهم لي دو كوبون ديجيتال 3 دي. هو الكريب ديال كوريا، كريب راه فيه اشكال، كاين من 20 درهم تيبدا حتى لواحد الثمن الناس عارفين. دونك تقيسوا تعرفوا لا كاليتي دو
كريب سي تري امبورطون. دونك كيديروا 400 درهم بجوج. دونك توجور في نطاق الجلابه ديال رمضان. واللي بغى 3 متر تكون بيان سور 300 متر و 240 دا ريزون دو 90 درهم لو. دونك توجور في نطاق الجلابه. جوج جريبه ديال لو لان صيفيه. هادي يلا ندخل الجديده دوبل فاس. قيسو خفه ما مزموتش خيط متر ونص على جوج ونص. دونك فيه هاد الفيشيا وشوفوا الظهر ديالو كي داير ثوب جاي مبطن من عند موالي. دونك اللي بغات دير الغوفير اللي بغات تقلب القب اللي بغات دير الباتشورك القدام عندها قابليه بحال دايره جلابه مبطنه. دونك فيه هاد لا كولور هادي سي دو لان كوتوني. لو لان ما فيهش بوليستير خيط 100% خيط وكنتحمل المسؤوليه ملي كنقول خيط. فيه هاد لا كولور هاد الموف مع السيال وحتى هو انت كتشوف مبطن. دونك هادو نقدر نقول انا جلابه سوا تجيب القطيب رقيق ما داخل فيه لا ما هما لا والو، سوا تجي جلابه مونتاج سبور تبغي تلبسها مع السبرديله ولا تبغي تلبسها مع باجين بس ما تزادش عليها، تلعب غير بالظهر ديال الثوب. كمام ان غوفير القب في لون. شوفوا هاد لا كولور حتى هي شحال زوينه اوريجينال ديال كولور. هاد لا كولور فينا. وتنقول للعيالات قيسوا الثوب. حتى هو نفس لو كونسيبت عنده اون دوبلور. دونك فيها هاد اللون فيها لوينات صيفيين رائعين للبنات العيالات كيبعقل لهم كلشي. شو هذا حتى هو ديالو كي داير لا دوبلور ديالو ان جون سيترون. تقدر دير القب هكا ويبان مبطن. يبان مبطن. تقدر دير لي مونش، تقدر تقطع لتحت ديال الجلابه يجي وتقلب أونيك. تجي هكا الجلابه حتى لتحت وتكون هاد لابارتي هكا. هذا تلعب به الباتشورك كي بغات وما كنقول ما تيطلبش خياطه لانه اون غيور ترو راماجي. دونك ما خصوش الصفه ما كان شي قطيب رقيق ولا ملاقيه ديال ليبره رقيقه كيطلب شي مجهود في الخياطه. حلا سعيد لوينات زوينين كلهم. هاد لو موف حتى هو الميتراج ديالو 2.5 على متر ونص وافي. خصو غير تصفوا. انت شوف لا فلويديتي الطيحه ديالو. الثوب ملي كتطلقو كيمشي لك عرف الثوب راه حاجه زوينه ومبرد مبرد. دونك في هاد لا كولور حتى هو هكا. وكان انسيستي على الناس اللي كتبغي الباتشورك فهذا بحال دايره جلابه مبطنه. شو هاد البلو مع الفيشيه تا هو جغزال ان بلو موف. وفيه لا دوبلور مخرجين ان كولور هي لو فير وخيط. انا تنقول خيط ها هو قيس والناس يشوفوا بانه خيط ورطب بزاف. هاد لا كولور ما دوزتوهاش. لا كيتشابه. دونك اللون ما تيشبه اللون. لا. واش شفتي انا اسحب ليا هاد اللون ولي دازت قبايله. دونك شوف هذا لا صاحبو سي نوت كولور. لا الفيولي مع الفيج. تجي جلابه هاد الصيف رائعه رائعه. وتا هو عنده هاد لو جون بال في لو غوفير ديالو. دونك بالنسبه لهاد الجلابه الثمن ديالها ثمن جد مناسب وحصري عند اسواق جيجي 300 درهم. 300 درهم 6000 ريال. مزيانه مزيان. تزيد شويه جد مناسب. نقص شويه اليوم اللي بقى له ما تنقصي. 300 درهم ثوب غزال الطيح جولان كوتوني اوريجينال. دوبل فاس. تخدمي بلا دوبلور وتخدمي بحال عندك جلابه مبطنه تقدري تلعبي بها الباتشورك. انا كنشوف هاد الثوب ما كيطلبش خدمه بزاف، اما قطيب رقيق بلا ما بلا والو اما ملاقيه سفيفه لا.
دونك ما غيطلبش خدمه بزاف وطيحويمي زوين، واللي عجبها بالصحه والراحه. كاين شي بروموسيون شي ضروري ضروري. دونك في هاد ولا فتو الكليان لا بروموسيون؟ في هاد في هاد هذا نوريهم اللبسه. لا لا بروموسيون اللبسه خليني نكمل خليها اللبسه. يلا ماشي مشكل. عطيني اللبسه عطيها سعيد. اللبسه سي سعيد عطيها. واحد البياسات جاو زوينين، دو بياس. كريمه كتبغي توري كلشي. ما كتخليناش نخبيو شي سيربريز شي حاجه. غبرت والله ما ندير. يلا متعي لنا الكليان. دونك صحاباتي حباباتي، اللي عندها شي فرح، اللي عندها شي عرس، الله يكمل بخير، اللي غتحج زياره سيد النبي ولا غدير شي عمره، الله يكمل بخير. ان لامي دو سوا. Quand je dis un lamé, c'est un كروكي lamé, هذا ياك. un croco, donc un lamé de soie. معاه لا موسلين ديالو بايتي، نفس لي راماج اللي كاينين هنا، كاينين هنا. انا مسلم. غير باش تشوفوا نفس الزواق اللي كاينين في هاد لا موسلين. هادي سي با د لا موسلين، سمحوا لي، سي د لا تول بايتي، تنقولها مصدفه بالموزونه مع ديالها، مع التحساني ديالها. فيها الوينات زويونين. الناس اللي كيبغيو الجدال بالحضور اوفر عاطلين يجيو. لبسه تجي رائعه. دونك غنوريكم الالوان ديالها. سمحوا لي لان جاني الصهد غنحيد الكونطي. اذا كاين هاد لا كولور حتى هي غزاله، ان دوغي. هاد اللامي كيجي غزال. هاد اللامي ديجا هو ليمينو عاطي العين. ليمينو و سي لا غروند مود هاد العام، الدوغي، لارجونتي، تو سكي بايات. سيدي على منمر كتبغي شي حاجه شيك. ها انت ها هو من ماء وسيربون كلشي. دونك بايات فيه هاد الدوغي اون نوار ولا تول ديالو سي لو ميم غاماج. يمكن ما عرفتش واش غيبان لهم في التصويره ولا ما لا يبان. سي باين كيبان لو ميم غاماج اللي هنا غير هذا اون تول. ها هي شوف لا ليزيير، ها هي شتي، ها لا ليزيير اون تول وبايتي. تجي جلابه دو بياس. هذا يقدر يجي جلابه محلوله، وهذا جلابه مسدوده، وتلح جلابه الحضور. بغات لبسه عاوتاني شكل ثاني. دونك فيها هاد لا كولور اللي قلنا، وهذا ها لون خضر، تاع الشاق الخضر الملكي. كاين هاد لو فيغ والشبكه ديالو ولا لاكتول ديالو. ها وجهها، شوف نفس اللوان، نفس الزواقه، غير هذا بايتي. نفس لي غاماج اللي كاينين في اللامي كاينين في التول. دونك كاين هذا اللون. زيدني يا سعيد باقي اللوان. اذا هذا هو الجديد عند اثواب جيجي. جلابه لولان خطه، وهاد اللبسه ديال اللامي. شو هذا يخيب هذا. وها لا تول ديالو كتحمق غزاله. شوف لا ليزيير. صغير السيده تعرف كيفاش تخيطو، مي كيجي رائع. وبالنسبه للسيدات اللي تيبغيو لا كوتور، خص تقولي لهم باللي راه كديري لا كوتور. اللي بغى الخياطه مرحبا، دوز على الخاص تاخذ المعلومات، بغات تخيط، اللي بغات تخيط مرحبا، واللي عندها الخياط ديالها وجات تاخذ حتى هي مرحبا، ما عندناش مشكل. الواحد كيخيط فين كيرتاح ومع من كيرتاح. دونك هذا شوفوا هذا لو جون، زعما الالوان اش غنقول لكم، واحد تينسف واحد. ليا انا شخصيا كيعجبني الالوان هكا، واكيد كاين عشاقات هاد الالوان. سعيد شوف حسب في الخياطه اللبسه ما غتطلبش تلعب على لاكوب، ما غتطلب شي خدمه في هذا زعما اللي غتزيد تنبات ولا غتزيد دير. دونك ها لي كولور كنعاود نشوفهم معاك بهدي. كاين هذا، كاين هذا لو فيغ، كاين هذا، كاين هذا. دونك هاد اللبسه هادي حصريا عند اثواب جيجي 1300 درهم. 1300 درهم. 1300 درهم. ان لامي دو سير شنو سوا الفريال؟
غاماجي سيربون بونتير كلشي داخل فيه، وتول بايتي 1300 درهم، 26000 ريال. ومرحبا بكم اصحاباتي حباباتي باباتي كلياناتي. كلياناتي. دونك في نطاق لا بروموسيون ما بقات حتى شي حاجه زعما جديده، بغيتو تجبدوا شي باقي، دونك باقي. نخليوها الفيديو الماجي. ان شاء الله. دونك في نطاق لا بروموسيون مع الصيف قلنا دخل، وماشي الصيف بدا نقرب، ماشي انا هما الدراري حطوا لكم غير الصوص. حتى حنا ماشي زعما كيسون ديدي ولا برينسيپ دو بروموسيون، حنا تحت الطلب ديال الناس كيطلبونا ديروا لنا البروموسيون. اللي سولات لك على الناس اللي سولوا لك على السوسدي بغاو، دونك هاد السوسدي هاد الناس لان كتشوفوا في الصوره، ولكن الملمس حنا كنحاولوا نوصلوه لكم بفمنا، ويا ريت ملي دوزو تقيسوا. كاين فرق تيقول لك هاد السوسدي ما تيشبهش السوسدي، هذا السوسدي هذا السوسدي اللي مطروح عندنا في الدار البيضاء وداخل ضرب عمر، وناس اللي عندهم عندنا ثقه فيهم وفي السلعه اللي تيجيبوا. ماشي انا اللي جبتو وماشي انا اللي كومونديتو، الناس اللي هما اللي كيجيبوا هذا الشيء، مي عندهم كاليتي. دونك تنقول للسيده او الناس اللي تشوفوا فيا صحاباتي خواتاتي، واخا تشوفوا بالتصويره كنحاول نوصل لكم الملمس بفمي. الا كنتو كتثقوا فيا كنقول لكم كوطون خيط، ما كاينش النيلون، ما كاينش بوليستير. دونك حنا الدراري سعيد ومهدي داروا لهم منصوريات لتحت، سواء جلابه مدوبله او سوسدي بجلابيس وقميص، يتطاز يتنبت يدار اللي بغات فيه. هما ايزون بروبوزي دي كولور بحال هاد الموف داروا معاه الغوز، هاد الغوج داروا مع هاد لو بريك داروا مع هاد النيود هذا. دونك نتوما الا بغيتو تبدلوا اللون على حساب ذوقكم ما عليكم الا اتصلوا بالدراري يقولوا لكم. باقي اللون وباقي فيه تقريبا شي 60 لون. دونك كاين هاد الكري بلو كري مزرق داروتو مع هذا، جا سي تري جولي، هذا جا زوين. زيد السعيد باقي لا غتجاوب عليا من هاد الحانوت، حيت محتاجيني انايا بلو مارين مع هاد السياج، لو بوردو مع هاد لو روز، هاد لو كري مع لو جون. شوفوا لو كري تيجي غزال مع الصفر، تيجي فريمون رائع، باسكو انا عندي جلابه مخيطه كيجي رائع. ما يسحبش لي ديري لا بروموسيون كنجيب جلابه السوسدي كري مع الصفر، بغات تطرز بغات تنبت بغات كيبقى السيده على حسب ذوقها وهي شنو باغا دير جلابيسه. حنا كنوريو دابا غير اللون. كاين هاد لو باغ مع لو موف تيرن، وتنعاود نقولها الالوان تقدروا تبدلوهم، ماشي مفروض عليك تاخدي بهذا اللون. عجبك هذا اللون الله يسخر، ما عجبكش نبدلو لك على حساب اللون اللي بغيتي. هاد لو جون سيترون مع البلو روا، هاد لو غري مع البلون كاسي. دونك الحاجات. وهاد الميتراج موجود حتى للرجال، بالنسبه للرجال اللي بغى لرمضان ولا العمره ولا شي حاجه، الميتراج ديال الرجال حتى هو الي ديسپونيبل. مع السيده غير تقول لنا لا كولور ونجيبوا لا قياس د راجلها او د ولدها. كيجيو قفاطل للرجال كيجيو جلالب، دونك تيبقى هذا. وخليني نشوف هذا القمحي، هذا زوين، هذا مع البلون كاسي قمحي ولا سمني. وهذا لو فيشيا. ومازال كاين الالوان وكاين دي بروموسيون اخرى، ومازال غنوريكم. قلنا السوس اللي مخطط ياك السوس اللي غير ضروري. دونك السوس اللي مخطط حتى هو غتكون فيه بروموسيون. دابا هذا لا بروموسيون اللي تحطات اليوم في السوس دي دو بياس، جوج ونص على متر ونص، دومي سوا جوج ونص على ملي تنقول دومي سوا راه ما تنقولش الساتان دو سوا ديال 20 درهم ولا شرموز ولا الشرموز. علاش كنقول لكم الا كانت المصداقيه والثقه بيناتنا داكشي اللي تنقيسوه هو اللي تنوصل لكم. دونك كاين فرق كبير بين الدومي سوا، وكاين فرق كبير بين الساتا، وكاين فرق كبير بين الشرموز، وكاين فرق كبير بين لا سوا. الناس تبارك الله العيالات راه اللي تيجيو عندنا كيبانوا المستوى ديالهم، كيعرفوا شنو هو الحرير 100% سوا، وكيعرفوا الحرير بشحال تيدير. دونك ما نبقاوش نكذبوا على بعضياتنا، نقول لك واحد الثمن قليل ونقول لك هذا حرير. سي ليميتاسيون ديال الحرير، ولكن حاجه مزيانه ما كيتمازاش، كيتطرز كيتنبت، تخدمي به. انا صراحه خدمه به الباسي، كيجي رائع في الويد وطايح، والثمن ديالو مناسب. دونك باش ما نكثرش عليكم، السوس دي بروموسيون دو بياس 2 متر et demi sur 1 متر et demi كيبقى 300 درهم. عجباتك؟ مزيانه، الثمن جد مناسب. نقول 300 شحال كنا كناخذوا هاد السوس دي. المهم صحاباتي حباباتي، نتمنى هادشي اللي وريتكم يعجبكم،
وتوحشناكم بزاف بزاف بزاف، والله هاد العواشر اللي جايه الله يدخلها علينا عليكم بالصحه والسلامه. امين. كانت شي ملاحظه، كانت شي اي حاجه، نقد في محله اللي ما كيحدثش شنو كيقولوا ليه الحياء. سمحت بين قوسين بغيت نقولها واحد السيده، المهم الله يهديها. امين يا رب. هذا الشيء اللي كاين. وكنشكر الناس اللي كيعيطوا ليا وكيسلموا عليا وكيصيفطوا لي كومونتير وكيقولوا لي ما كريمه ما بنتيش وما كنسلم عليهم. دونك مرحبا بكم عند اثواب جيجي، مرحبا بكم عند المهدي، مرحبا بكم عند سعيد، واي ملاحظه اي حاجه وما ينساوش اللايك والابوني والبارطاج وبارطاجي ولي كومونتير ديالنا معروف. الآراء بيان بدايه سور. شارع افغانستان، الحي الحسني، اون فاس تاكوس الماكله. غتلقاو شويه ديال الروينه، كاين شي تخربيق اصلاحات عندنا، كان عندنا واحد في الترافو المحلات اللي فرضاتو علينا الدولة اولا ماشي الجماعه وداك الشيء. دونك مرحبا، ما كاين حتى شي مشكل، حنا معاكم. ولو نخدموا في ميترو بوت نبت هنا معاكم، حاضرين ناظرين، ما كاينش مشكل. دونك مرحبا بكم صحباتي حباباتي، وبون فان سيمين. ونستودعكم الله. السلام عليكم.